السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أيها الأحبة الأفاضل والكرام في هذه الحلقة المتجددة من المحارب، والتي سوف نتكلم فيها بحول الله تعالى عن هذا الطاغي المجرم المسبوق قضائيا بعدة قضايا، منهم السرقة والزنا والكيف وخلي وخلي وال trafic. هذا المدعو وحيد بيمبو اللي يسكن في بابا حسن، سليم بعيش الملقب بوحيد بيمبو، اللي عنده location de voitures تاع الطوموبيلات. location تاعو هاهي وين الله اعلم، جاية في شراقه. هذه عنده زوج، وقيله عنده واحدة في باباهم حسن وواحدة في شراقه في الهبطه تاع الاوبرا هذيك. المفيد والمستفيد، حنا ماناش نحوسو على location تاعو من جايين. المهم والاهم واللي خدمناه مع المصادر تاعنا هو الصح، هو كيفاش les Porsche Boxster كامل اللي راهم عندك، وحده فيهم كوارتها صحاح برك، كيفاش يخدم السلطات. حنا ما نقول لكم والو، حنا نقول لكم نفتحوا تحقيق عميق على هذا الانسان وخدموا كما يقول لك الناس، اخدموا قانون، parce que هذا الانسان واحد بيمبو راه يقول بلي انا راني شاري كاع الشرطة والدولة في باب حسن، وهذا الكلام خطير، وهذا الكلام ماشي غير انا اللي راني قاعد نسمع فيه، سكان باب حسن كاع قاعدين يسمعوا فيه، في سيدهم فرج تحتها Plage Ouest كاع قاعدين يسمعوا فيه. يعني هذا الكلام راه يدور على كل السلطات الامنية في باب حسن وفي سيدهم فرج، بعد ما كانت معاه خاليده وكشفناها وحاوزناها وخدمنا لها الخدمة. خاليده بلا ما نقولوا ال poste تاعها اللي كانت، احتراما لمؤسسات الدولة ما نقولوش واش كانت تخدم خاليده هذه، درنا لها هذه في هذه ليكيديناها. هذا الانسان مجرم، هذا الانسان هو يمشي باسم الدولة وراه يمشي باسم جلال الباتني تاع واد الرمان، بلا ما نقول جلال الباتني وش يكون باباه. هذا الانسان واحد بيمبو هذا لازم له الردع. المفيد شوفوا كيفاش يخدم يا السلطات الامنية. هذا عنده par exemple Porsche واحدة فيهم كوارتها صح، الباقي كاع يدير لهم ال double كارطه، يديروا déclaration part ويخرجوا carte grise من لا دايرة يلصقوا هذه في هذه، يعني carte grise تاع طوموبيل واحدة اخرى يلصقوها في بورش واحدة اخرى، ال matériel كاع مسروق اللي راهو عنده. باش شو نقرا لكم مصادر هذو من داخل دارو، دوك هو وين خلع هذا واحد بيمبو، يديروا déclaration part ويخرجوا carte grise من لا دايرة يلصقوا هذه في هذه، يخدموا ال double كارطه، يخبوا la carte grise ويديكلارو عند الدولة باللي طاحت لنا، وهي ما طاحت ما والو، هي من بعد يلصقوها في طوموبيل واحدة اخرى باه الدولة كي تسينيالي ال carte grise يلقاوها صحيحه، numéro sachet تاعها عادي ماشي مخدومة. والكوكايين يخدم الكوكايين كذلك هذا واحد بيمبو. زيد وعندهم السلاح هو وحمزة لاكوست وهذا المدعو جلال الباتني تاع واد الرمان، عندهم سلاح من نوع PL 9 و PL 21 راه عند جلال الباتني، والجواز سفر تاع جلال الباتني تقلبوه تفهموا بزاف صوالح السلطات، من راهم يجيبوا في الطوموبيلات، من راهم يهربوا في السلاح، وخلي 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 وخلي. المفيد والمستفيد المطلوب من كل القضاة الشرفاء لدى محكمة شراقة، وكل قضاة التحقيق الشرفاء لدى محكمة شراقة، وكل الأجهزة الأمنية الشريفة في الجزائر، هذا واحد بيمبو راهو غارق في الفساد، ومن أين له كل هذه الأموال اللي راهي عنده؟ يتحاسب هذا كي هو كي الآخرين. كيفاش مول الباطا صاروخ يتحاسب وهذا لا لا، مول الكيلوات هاو يتحاسب لازم. وانا ماني نقول والو، انا راني نقول لازم يفتحوا تحقيق. عميق على هذا الانسان. هذا واش راني طالب انا، وماشي غير انا، الكثير من الاشخاص في بابا حسن، في سيدي فرج، في Alger، في قليعه، في البليده، قعدوا حايرين في هذا وحيد بيمبو كيفاش ما تحاسبش. المفيد حنا عندنا ثقة فيكم، هذا واش نقول لكم، راه يفيدكم. افتحوا تحقيق على الكرارس تاع بيمبو، تلقاوهم كاع مضروبين ومترافيكين ومعاودين. carte grise تاع طوموبيل واحدة يلصقها في الكثير من السيارات، surtout les Porsche هذوك Boxster. سلام، ومازال جديد عليه.